اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي العيون الطيبين، هاي مال السحور، 3 كمرليات من هذه الوردية. وهذا الجوزي دحجال وشروال. سبحان الخالق، هذا امنا ومايا الله شاهد، وابوه برتقالي سبعته والاصفر منها جنو يطلع كل شيء. بس ما شاء الله الشروال الكمرليات موقوته. العيون عشاق الاصفر، هذني الكمرليات لعيون عشاق الكمرليات، ما نزعل واحد. وهذا الاحمر هذا مخلص، يعني الالوان اسمر. هذا العيون عشاق الاحمر، وانا خادم. يعني الكمرليات هم يزعلون علينا همين، بس انه بعدها صغار. هذا واحد بوحده، وذني خوات. وانا خادم.